يعطيكم العافية جميعا. زي ما وعدناكم اليوم بدنا نبدأ نشرح عن أهداف الدورة الثانية، وهي بعنوان Current Good Manufacturing Practices, Guidelines, Trends in HVAC Qualification, Validation for Pharmaceutical Sterile and Non-Sterile Facilities and Projects. وإذا ترجمناها بشكل ضمني هي بتمثل أسس ممارسة التصنيع الجيد والمتبعة في عملية التأهيل والتحقق من نظام تنقية الهواء، أي ال HVAC System اللي بنسميه Heating, Ventilation, Air Conditioning System. وهذا النظام يستخدم في الصناعات الدوائية العقيمة والغير عقيمة Sterile and Non-Sterile Manufacturing Facilities. وطبعا تتضمن هاي الدورة كيف التعامل مع المشاريع المتعلقة بتصميم هاي الأنظمة. وهاي الدورة تعتبر من الدوائر المهمة اللي ببين فيها التقارب وأهمية التعاون بين فريق العمل، سواء الأعمال اللي بتتم من قبل الدوائر الهندسية أو الدوائر الفنية الأخرى. وهذا التعاون أكيد راح يجعل فهم مشترك للأمور الهندسية واللي بتتم طبعا مشاركتها مع دوائر تأكيد النوعية الكواليتي أشورانس، بالإضافة إلى دوائر التحقق الفاليديشن والدوائر المختلفة. والآن خلينا نشوف بعض الأهداف الرئيسية لهاي الدورة. أول أهداف هاي الدورة طبعا هي Take idea about fundamental of current good manufacturing practices requirement for HVAC system installed in pharmaceutical facilities. وهي بتعطينا فكرة عن المبدأ العام لنظام تنقية الهواء المستخدم في الصناعة الدوائية، وطبعا بيرتبط اسمها ك HVAC System مع المتغيرات والضوابط المطلوبة للمصنع، وذلك للحفاظ على جودة العملية التصنيعية وبالتالي جودة المنتج. من خلال هذه الدورة بدنا نتعرف على كل المتغيرات المهمة اللي لازم ناخذها بعين الاعتبار اللي بنسميها Critical Parameters، وهي المتعلقة بالمحافظة على درجة الحرارة، ومختصرة عندنا هون بالهيتينج. وأيضا رايحين نشرح عن كل المتغيرات المتعلقة بعملية التهوية، ومختصرة عندنا هون بالفنتيليشن. وأخيرا بنحكي عن المتغيرات اللي بتخص عملية تلطيف الهواء، وتختصر عندنا هون بالإير كونديشنينج. أما الهدف الثاني لهي الدورة هو بعنوان Take idea about how all HVAC component interacts and harmonized with other integrated system. ويمثل شرح كل أجزاء نظام الهواء وبيان كل جزء على حدة، وبالتالي بنقدر نعرف وظيفة كل جزء وكيف هاي الأجزاء بتتركب وبتكون نظام متكامل، وبنقدر نتعرف على أهمية كل وحدة عشان نحقق ظروف سليمة لتحقيق منتج جيد. وطبعا ما بدناش ننسى نشرح عن الهدف الثالث واللي بنظروا إليه المفتشين لما يبدأوا تفتيش على نظام معالجة الهواء، وهو بعنوان Take idea about prevention the contamination and cross-contamination between room zones within different cross-functional activities. وهو باختصار إنه بنعطي فكرة كاملة عن كيفية تصميم وحدات الهواء عشان تمنع حدوث تلوث للمنتج أو تلوث المنتج بمنتج آخر، وإحنا بنسميها التلوث العادي أو التلوث البيني Contamination or Cross-Contamination. أما الهدف الرابع عندنا هون هو بعنوان Take idea about different designs for HVAC configurations of different medicinal dosage forms. ومن خلاله ناخذ فكرة عن بعض التصاميم المختلفة لعدة أشكال وتصميمات لوحدة معالجة الهواء والخاصة ببعض المصانع الدوائية، وبنتعرف كمان على الفرق بين كل تصميم وآخر. وإذا انتقلنا للهدف الخامس وهو بعنوان Take idea about different types of filters and certification requirements. ومن خلاله بناخذ فكرة عن الفلاتر المستخدمة، وبنتعرف أيضا على الاختلافات بينهم وطبيعة الشهادات المطلوبة. بالإضافة إلى ذلك هاي الدورة تعطي معرفة واسعة عن استخدامات كل منها في الصناعة الدوائية وأين نحتاجها بالضبط، لأنه دائما في عنا مشكلة بطريقة اختيار الفلتر المناسب. وفي بعض الحالات زي ما بنشوف إنه في بعض المصانع بيختاروا فلاتر ممكن تكون أكثر من المطلوب، وبالتالي يزيد عليهم التكلفة فضلا عن زيادة متطلبات التأهيل والفحص لهاي الفلاتر، وإحنا بنسميها over design. أما الهدف السادس وهو بعنوان Take idea about handling of qualification and validation activities. وهو يبين كيفية التعامل مع التحقق والتثبتية من نظام تنقية الهواء Qualification and validation of HVAC system. طبعا رايحين نشرح فيها كل المراحل اللي بنمر فيها عشان نشتري أو نصمم ونأهل نظام تنقية الهواء، وهاي المراحل هي User Requirement Specification
risk assessment, design qualification, factory acceptance test, site acceptance test, commissioning, installation qualification, operation qualification and performance qualification. بالإضافة إلى ذلك بدنا نشرح عن كيفية بناء نظام تقييم المخاطر لإجراء عملية التحقق والتأهيل المتعلقة بنظام تنقية الهواء واللي بنسميها Risk Based Approach for Qualification of HVAC System. وإن شاء الله لازم نتطرق في هذا المساق للتدريب على دراسة حالة اللي بنسميها Case Study لإجراء عملية التطبيق العملي بشكل جيد بإذن الله. وآخر هدف واللي هو الهدف السابع بعنوان Take idea in deep knowledge about regulatory and guidelines and inspection requirement for HVAC system in pharmaceutical industry. وأكيد بدنا نتطرق لبعض المتطلبات التشريعية والرقابية الخاصة بنظام تنقية ومعالجة الهواء. وبدنا أيضا نناقش بعض المخالفات اللي أخذوها بعض الشركات الدوائية من قبل الجهات الرقابية. وبنكون الآن أعطيناكم فكرة شاملة عن أهداف هاي الدورة واللي دائما عليها تساؤلات متعددة من قبل المشاركين، لأنه زي ما بنعرف أنه نظام تنقية الهواء الخاص بالصناعة الدوائية مختلف عن الصناعات الأخرى وبتطرق دائما لتفاصيل متعددة سواء هندسية أو متعلقة بالجودة، وأيضا أهم شيء التفاصيل المتعلقة بالمتطلبات الرقابية. وأخيرا بحب أشكركم على مشاهدة هذا الفيديو اللي حبيت من خلاله إعطاء صورة واضحة عن هاي الدورة، وبتمنى إنها وصلت لكم بطريقة جيدة، وإحنا دائما جاهزين لأي استفسار. وإن شاء الله استنونا لنحكي عن الدورة الثالثة بإذن الله مع عرض آخر بعنوان Streamline Approach to Design, Qualification and Validation of Water Purification, Storage and Distribution System in Pharmaceutical and Healthcare Industry. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم المهندس مجدي أيوب.